إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا فليأتوا فلعل بغية كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتهم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إلا في ضلال مبين وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فأعطوا بذنبهم فاسقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم بقوله إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل الأرض خيرا فامشوا في مناكبها وادعوه برزقه إليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فأصبح عليكم ولا تكذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقول ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لهم ينصركم من دون الرحمن إن تخافون إلا تكفرون أمن هذا الذي يرزقكم من السماء رزقا يأتي ويؤتي ونصره أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السماء والأرض والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي يراكم في الأرض بغير ويقولون ولا قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير فلما رأوه فتمسي قلوب الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو يعصمنا فمن يجيب عاصما على عذاب قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء الله صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله صمد الذي لم يلد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أولئك لا مقدم فيهم أولئك هم المفلحون ما كان محمد وما أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ताजदारे औलिया है, ताजदारे औलिया
दुनिया में जो कायम तेरे मंगतों का भरम है, दुनिया में जो कायम तेरे मंगतों का भरम है, दुनिया में जो कायम तेरे मंगतों का भरम है, या ख्वाजा कमरुद्दीन तेरी, या ख्वाजा कमरुद्दीन तेरी निस्बत का करम है, यूं तूने नवाजा है मुझे अपने कर्म से, यूं तूने नवाजा है मुझे अपने कर्म से, मेरा ये अकीदा है कि मुहम्मद का करम है, क्या मेरा दिल कमिल पीर पठान या ख्वाजा शाह सुलेमान, कमिल पीर पठान या ख्वाजा शाह सुलेमान, मैं तेरे कुर्बान या ख्वाजा शाह सुलेमान, किबला है लबदार हो नूरे, किबला लबदार हो नूरे, शम्सी का मर्द है ज़हूरे, शम्सी का मर्द है ज़हूरे, तेरा है सब फैज़ान या ख्वाजा, तेरा है सब फैज़ान या ख्वाजा शाह सुलेमान, कामिल पीर पठान या ख्वाजा शाह सुलेमान। चरागे कछवेर पानी मुनव्वर मेरे ईमानी, चरागे कछवेर पानी मुनव्वर मेरे ईमानी, हुजूरी फखरे दी फखरे जहां फखरे मुसलमानी, जमाले फख्र में नूरे मोहम्मद की अता बहानी, अदाए तेरी आजी मोहम्मद तबहू किया जाते बहरे इलाहों बात मोहम्मद को मोहम्मद को शाह सुलेमान भी तक तेरी बैठे जाके करनो होया फतह जाके करनो होया मैं फतह मोदिया कमरिया गलेला बैठे ओसी सट शिकार बेकार सबो सी सट शिकार बेकार सबो गलिया बातो मैं पा मिया कुतिया तिया लवीना मेरे
يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق القائم المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك لا هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما كان محمد وما أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وخير برحمتك يا ارحم الراحمين.